और मौलम साहब के भी 4 दरवाजे हैं। कितने दरवाजे? 4 खुले दरवाजे हैं सारे हरफों में, जहाँ पे इमाम अली के भी जाएंगे और जहाँ मौलम खास मौलम से 4 खुले दरवाजों में बहुत तरफदार दरवाजा और आपने मौलम से मौलम खास के बाबू जुमला देखा, आपने काली महल में बाबू जुमला देखा, आपने सावरा में बाबू जुमला देखा, और ये एक आगे उसका ले जाएंगे। الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا أبو القلب الرباني، سيد أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. سلام الله وسلام ملائكة المقربين وأنبياء المرسلين وعباده الصالحين وجميع الشهداء والصديقين والزاكيات الطيبات فيما وتروه إليك يا أمير المؤمنين. أشهد لك بالتسليم والتصديق والوفاء والنصيحة للنبي صلى الله عليه وآله المرسل والصدق المنتجد والدليل العالم والوصي المبلغ والمظلوم والمعتزى. فجزاك الله عن رسوله والأمير المؤمنين وعند الحسن والحسين صلوات الله عليهم أفضل الجزاء بما صبر واحتسب